هذا أنت في عالم خفي وسط الظلام، والصمت غذائك، أنفاسك، مكانك، وراحتك، كل شيء مأمن. طلعت للدنيا تبكي ولغيرك كنت البسمة والفرحة. عالم جديد لكنك ما ظليت بروحك، لا زال الأمان والحنان والرعاية والعطف تحفك. كبرت وأنت تتعلم يوم بعد يوم من تجاربك واحتكاكك بالمجتمع والمشاكل اللي تحوشك. لو يوم غادرت اللي حواليك، لا تنسى الحنان والصاحب الأول اللي أبدا ما فارقك. الله عز وجل أقرب إليك من حبل الوريد.